مبين عندك شوكولا بالسيارة، في اكل هالحبة please؟ كده حتى لو قلت لي لا كده بس استرجي تهرهر شي هرهرة يا كيري كلب، والله مهرهرك وراها يا. كم مرة بدي لك انه انا اسمي كريشيما مش كيري كلب، والله بسرعة يطلق باقي حمار كمان، شو رأيك؟ هلا ما علينا، شو هالمقاعد هذي المعاق خيي؟ واحد مثلك معاق، ان شاء الله بتفطس فيهم يا رب. يي شو هالحكي يا كاتشان، كم مرة امك قالت لك ما تدعي على العالم، خصوصا علي. لك من هو وصغير ما بيسمع كلمة امه، بده يسمع كلمة امه هلا؟ ما تبلشوا جاء. بعدين انت يا ميدوريا مش حدك تنقل من عند امك ولا بعدك صغير ما بتقدر تنام بلاها؟ صراحة ما بنصدم، انت كنت ضلك تبكي. لك امي اللي ما عم تقبل فل، مش انا اللي ما بدي فل يا زكي. على اي امك بتسأل عنك يا كلب. خبر عاجل، البطل الخارق داينامايت قد نزل من rank 4 لل rank 15 لأنه لا يحترم أي من المواطنين والأبطال الآخرين. يا باكوغو فضحت قدام العالم كله. يعني كيف فيك تنزل ال rank تبعك من 4 ل 15؟ لا وبيستقوي علينا انه هو القوي وهو صعب. أنا الحق علي صاحبت رفقة مثلكم وعم بصركم بسيارتي الجديدة وعم بتطلع فيكم أصلا. إن شاء الله بتموتوا يا رب. يا عمي كيف الواحد بيتنفس عندك بالمقاعد؟ شو المقاعد؟ جيب مقاعد مثل الخلق تاني مرة، والله انت حمار كمان ما عندك مقاعد مثل الخلق والبني ادمين للسيارة. الظاهر الله استجاب لدعوتك وخلاني افطس فيهم، بس الحمد لله يعني طلعت. بس تعرف شو، مريحين فما حنق كثير عليك، بس جيب مقاعد طبيعية تاني مرة، ماشي؟ لك العظيم لك يا باكو، حتى ميدوريا قصف جبهتك وما عندك ولا كلمة للموضوع، ما عندكش كرامة؟ سدوا يا كاري كلب، ما هو ما قلت شي، ما حق، بس مقاعدك كثير غبية. لك يا ديكو، إذا مش عاجبينك المقاعد روح فل من هون، عشان هيك بيك تركك، لأنك منك محترم وقليل أخلاق وما حدا بطيقك، وعشان هيك أنت فقدت قوتك، ففيك تسكت وما عادش تحكي لأنه ما حدا بطيقك. خلص ماشي يا زلمة، شو حكيتك؟ كيف كنت عم بمزح معك.